السلام عليكم، كنتمنى تكونوا في حاله جيده. مرحبا بكم اليوم في هذا الفيديو اللي غادي نتكلموا على الناس اللي عندهم الحق في الطلب ديال البطاقه ديال الاقامه في الديار الفرنسيه ديال 10 سنوات. غادي نتكلم مع بزاف ديال الفئات، منهم الناس اللي عندهم لا كارت دو ريزيدونس ولا لا كارت دو سيجور سالاريي، والناس اللي داروا سي دي اي كيفاش غيقدروا يطلبوا سي دي يطلبوا لا كارت دو ريزيدونس ديال 10 سنين، ثم الناس اللي مزوجين زواج فرنسي يعني مع واحد عنده جنسيه فرنسيه، اولا الناس اللي مزوجين مع مغربي حاصل على الجنسيه الفرنسيه، ثم الناس اللي هما بارون دو فرونسي. دونك انا نعطيو كل فئه نعطيوها حقها ونشرحوها مزيان بشويه بشويه باش نفهموا فوقاش عندي الحق انني نطلب هذه البطاقه ديال الاقامه ديال 10 سنين اللي بزاف ديال الناس شيبات لهم الراس ديالهم. المهم غنبداو باول فئه اللي هي متبعاني بزاف نعطيها حقها، اللي هما الناس اللي مزوجين ولا كونجوان فرونسي، الناس مزوجين بزواج اجنبي مع فرنسي اولا فرنسيه في الديار، بطبيعه الحال في الديار الفرنسيه. دونك هاد الناس هادو كما كتعرفوا القانون كيقول لنا عندي الحق نطلب بطاقه ديال الاقامه في مده ديال، يعني ملي كنكمل المده ديال الزواج اللي هي تحددات في القانون ما بين سنه، عفوا نهار اللي كتجي فرنسا سنه، ثم عندك موراها كتطلب لا كارت دو سيجور ديال عامين، ثم عندي الحق نطلب لا كارت دو ريزيدونس ديال 10 سنين. هذا هو القانون. يعني في الحاله هذه عندي الحق نطلب بطاقه ديال الاقامه. كاين واحد الاستثناء هنا الخوت اللي ديجا تكلمت عليه وسمعت فيه بزاف ديال شي وحدين ما عجبهمش الحال وتقلقوا مني بزاف، مع العلم انني انا صحيح انا اول واحد تكلم في ذاك الموضوع في هذا الاستثناء اللي غنتكلم عليه حاليا. صحيح انا متفق معكم، حتى واحد ما تكلم فليسيت ما كاين تغيير وحتى واحد ما عرفو. ودابا شي ناس بداو كيسولوا ولاو كيجيو عندي كيعتذروا مني. الخوت ديالي انا فرنسا ماشي ديال الوالد ديالي او لا ديالي، بالعكس انا كنجيب لكم حقاش باغي لكم الخير. ولا بقيتوا عاقلين منين قلت لكم كاين تغيير في القانون بالنسبه للناس ديال كونجوان فرونسي ما بقاش 3 سنين، في فيديو قلت لكم وانا بقى فيا الحال بزاف وبقاو فيا الناس اللي هي مكرفسه ما غادي نربح والو. دونك انا بقى فيا الحال من تبدل القانون وبزاف ديال الناس ما عارفينوش، وللاسف الشديد هادشي اللي عطا الله ما عندي ما ندير. دونك بالنسبه هنا القانون الناس اللي يطلبوا لا كارت دو ريزيدونس ديال ليزون ما بقاتش في المده ديال عام عامين ثم 10 سنين. دابا لا ولات حنا كان عندنا عام ثم عامين وتعاود غتطلب عامين، يعني نقولوا 5 سنين. هي ماشي 5 سنين، هي 4 سنين نورمالمون في القانون الجديد 4 سنين. مي حنا كيعطيونا حنا الناس اللي انا نشرح لكم علاش، الله يرحم والدينا نشرح لكم مزيان علاش. دونك كندير عام عامين وملي كتعاود تطلب بطاقه ديال الاقامه نورمالمون سي يعطيوك عام، هو ما غاديش يعطيوك عام، كيعطيو العامين اللي جا كلشي كيعطيو العامين. الناس اللي عاد دابا دخلوا شنو غيديروا معاهم؟ اللي حنا حنا القدام شي شويه يعني اللي عندهم العامين ما يمكنش يرجعوهم للعام. حلوا عقلكم. هنا الناس اللي عاد دابا انت دخلتي لفرنسا تبعك 4 سنين ما تبعكش 5 سنين، تقول لي كيفاش شنو كتقول؟ غادي نقول لك غتاخذ نورمالمون لا كارت دو سيجور عفوا الفيزا عندك فيها عام، وملي غادي تدفع لا كارت دو سيجور نورمالمون في القانون نورمالمون غادي يعطيوك البطاقه ديال ولا لا كارت دو سيجور فيها عام ثم عامين عاد 10 سنين. حنا دابا اللي بزاف الناس اللي كنشوف اللي شويه قدام عطاوهم كاش عندهم عام عامين 5 سنين زادت لهم عامين. دونك داكشي علاش قلت لكم 5 سنين، داكشي علاش. اما هي في القانون الجديد تقولوا 4 سنين اون كومان انت الكونجوان ديالك عايشين انت وياه، يعني 4 سنين في القانون الجديد. دونك انا وضحت لكم شنو واقع اكزاكتوم، وراه بزاف ديال الناس مشاو تاكدوا وجاو جاوبوني وقالوا لي حقا كان كلامك على صواب. ماشي مشكل. نجيو الناس الثانيين اللي هما غروبمون فاميليال، الناس مزوجين مع يعني مغربي ولا عنده بطاقه الاقامه ديال 10 سنوات. في هذه الحاله هذه كتجيو نتوما لفرنسا عندكم 3 شهور ثم عندي الحق مور 3 شهور كندفع البطاقه ديال الاقامه ديال 10 سنوات، اي لا كارت دو ريزيدونس ديال 10 ans. هنا كاين واحد الاستثناء، غتاخذ لا كارت دو ريزيدونس ديال 10 ans مور 3 شهور، غير هو كاين واحد التغيير. هاد التغيير هذا الناس اللي عندهم غروبمون فاميليال
غتدخلوا الفيديو اللي كنكتب فيه فوقاش غتسحب مني البطاقه ديال الاقامه كيهمكم بزاف. كاين تغيير في هذا القانون ديال هو شوف كاين 3 شهور موراها عندكم 10 سنين. ردوا البال، رجع الفيديو الاخر الناس ديال غروبمون فاميليال كنوصيكم رجعوا الفيديو فوقاش تسحب مني البطاقه ديال الاقامه ديال 10 سنوات. اذا تكلمنا على جوج فئات الاولين ديال كونجوان وغروبمون. غندوز الفئه ديال السالاريي. السالاريي نورمالمون هما الناس بحال الناس ديال الكونطرات اللي كتكون عندهم كونطرا، كيكونوا خدامين ماشي حراقه، تكونوا خدامين اون كارت سالاريي. فوقاش عندي الحق انني نطلب بطاقه ديال الاقامه ديال 10 سنوات في حالات الا كنتي تفاهمتي مع لو باترون ديالك وكيبغي اونبوشيك، اما كيعطيك بروميس دومبوش اولا كيدير لك واحد الورقه سميتها السيرفا كتعمرها انت وياه وكتمشي لا بريفكتور. وديك الساعه لا بريفكتور كيعطيوك واحد لو ريسيبيسي فيه 3 شهور. مور ما كتسالي 3 شهور كيعطيوك 6 موا. مور ما كتسالي 6 موا كيعطيوني عام. مور ما كنسالي عام كيعطيوني 4 سنين. مور ما كنسالي 4 سنين في هذه الحاله هذه عندي الحق نطلب بطاقه ديال الاقامه ديال 10 سنوات. هذا الموضوع انا غنجي نتكلم فيه، غنعطي بزيان لي ديتاي شنو هو التائق اللي خصكم. نحاول هاد السيمانه غنديرو، يعني غنهضر فقط على الناس السالاريي ونتمنى يكونوا بزاف. المهم ما عليناش. دونك السالاريي انا قلت لكم كيفاش كدوز. بالنسبه الناس اللي عندهم بطاقه ديال سالاريي ربما يبغي يشونجي الخدمه، يبدل زعما يقول انا نمشي نخدم مع باترون واحد اخر وانت واخد 4 سنين، يعني عندي الحق نطلب 10 سنين. ملي غتمشي تطلب 10 سنين غادي يعطيوك العام. اتونسيون، حاول تكمل، حاول تشد واخا ماشي دابا السوجي ديالي، مي حاول تشدو في لو باترون ميم خدمه باش البريفكتور ولا ما تغيرش الدوسي ديالك. الوغ الفئه يعني الفئه ديال ما قبل الاخره اللي هي الناس كيسولوني عليها بزاف، اللي هي السي دي اي. خويا خالد مثلا تيقولوا لي وقع لنا مشاكل، ربما سالاريي او لا متزوج مع عربي او متزوج يعني فرنسي ولا متزوج المهم اكس، ما عنديش الوراق ولكن عندي سي دي اي. واش نقدر ندير الوراق ديالي؟ طبيعه الحال نعم، غادي نقدر ناخذ الورقه ديالي ونطلب بطاقه الاقامه ديال 10 سنوات. في الحقيقه ملي كتكون دي سي دي اي كتكون الامور سهله بزاف. دير فقط شونجمون ستاتيو من في بريفي من في ديالك كتولي في سالاريي وكتولي ديك الساعه خدام، يعني عادي ما عندك حتى شي مشكل. غير هو ما كدوش بحال سالاريي، داكشي كيكون داك شويه ساهل نتايا كيفاش. دونك كتدفع الورقه ديال سي دي اي. لما اظن العام الاول هنا ما دارتش الامور، مي هنا معلومه شويه عندي شيئا ما ناقصه. مي تكلم سولت واحد الصديق قال لي كنخدم عام مورا خدا 10 سنين. دونك الحاجه اللي كنكون شيئا ما مضبوطاش راه كنقولها لكم نيشان. دونك انا اللي عارفو اللي شفت الناس اللي هضروا معايا في السي دي اي خداو الورقه ديالهم تكلموا ما عندهم، يعني كاين اللي طلق كاين اللي ما كملش، يعني اللي ما كملش الزواج ديالو ولكن دبر على السي دي اي خدا الورقه ديال البطاقه ديال الاقامه ديال 10 سنين بسهوله. في الاول يمكن انا كنقول ما بين 6 شهور عام، ابخي عاد كتطلب يعني كيشوفوك واش غادا الامور ديالك مزيان في سي دي اي، وابخي كيعطيوك 10 سنين، لان سي دي اي اونبوشي ما عندهم فين يبقاو يلعبوا يتفلاو معاك. ماشي واحد يخدم مثلا سي دي كونطرات ديال لا كارت سالاريي اللي كتكون عندهم لا كارت انهم خدامين كيخدم هنا ماشي بحال واحد اللي ديجا داخل بوريقاتو وقولوا مشكل مثلا جو سي با موا وفي الاخر لقى سي دي اي كيكون شكل اخر. بالنسبه لاخر فئه بارون فرونسي يعني عندي وليد مع فرنسيه ولا انت عندك وليد مع فرنسي. كنتكلم على الفئه اللي ما حارقاش، الناس اللي حارقين تكلمت لكم وولدتو فرنسا، عندكم فيديو كذلك غنحاول نخليه في لابواط ديال الديسكريبسيون باش تقدروا تشوفوه ويقدر يفيدكم. انا ما كنتكلمش مع الناس اللي حارقه في هذه الحاله هذه، الناس اللي هما بارون دو فرونسي. عندي وليد او بنيه مع مرتي وما بقيتش، يعني ما قدرناش نكملوا الزواج ديالنا
ما عندي سي دي اي، ما عندي حتى حاجه. تيقول لك يعني كتمشي عندهم كيعطوك واقيلا شي عام عامين، كتمشي لا بريفكتور كيلقاش بارلو فرونسي، ما غاديش يعطيوك 10 سنين، ما غاديش يعطيوك 10 سنين الا في حاله واحده، هي 3 زون ديال التروتيان ديال ولدك، ديال قابل ولدك كتصرف عليه. يعني طلقتي مثلا دابا مع مرتي ولا انت بون تي بون انت غتشدي ولدك، كنهضر مع الراجل اكثر، طلقتي مع المدام ديالك، خصني نقابل ولدي واخا كتموت لي ديك المده اللي يعني مات لي غي سي بون ما بقاتش عندك، كتمشي للبريفكتور كدير بارون دو فرونسي كيعطيوك دي ريسي بي سي ديال 6 شهور ولا عام، المهم ما بين 6 شهور عام كيعطيوك وكيشوفوك في هذيك 3 سنين شنو غادي دير، غتهلا في ولدك ولا لا، واش مزيان ولا لا، واش خدمتي ميم طون. لقيت منين عندي ريسي بي سي عندي الحق نخدم. دونك واخا ما تخدمش مثلا سي دي اي، واخا ما زعما كما كنقولوا غير حاول تخدم سي دي دي كونطرات ديبالي هنا ولا هنا، واخا يكون لي فيش دو باي ما طالعينش سي با غاف، المهم كتخدم كتحرك وكتهلا في ولدك ولا بنتك كتهلا فيه. في هذه الحاله هذه كون اكيد غير غدوز ديك 3 سنين، هي غدوز 3 سنين مور ما تتفرقتي مع المدام ديالك وصافي وليتي بوحدك. دونك هنا كتولي 3 سنين ما بقيتيش معاها، دونك بحال اللي المهم راك بوحدك في دارك خدام خدمتك مع راساتك، وكتسنى ديك 3 سنين مقابل وليدك ولا بنيتك، ومن بعد كطلب لا كارت دو ريزيدونس اون فرانس بكل سهوله، ما تلقى حتى شي مشكل. دونك هادو هما الناس اللي عندهم الحق يطلبوا بطاقه ديال الاقامه ديال 10 سنوات في الديار الفرنسيه. حاولت نشرح لكم سيرتو الناس ديال سالاري، غادي نرجع لكم في الفيديو القادم اون ديتاي هما السي دي اي شنو الوراق اللي خصكم تجمعوا، ودغيا نتكلموا عليهم لحقاش كاين بزاف ديال الوراق خصهم يتجمعوا. ماشي سهل بالفم كنقولها سهله، ولكن منين غنتكلم على الوراق يولي كلام اخر، وغنتكلموا على هادشي في الوراق في فيديو ان شاء الله يكون في الايام المقبله. دونك تكلمنا على اللي مزوج فرنسي ولا اللي مزوج مغربي حسب بطاقه الاقامه، واحد ربما تكون مزوج مع واحد عنده هذه اضافه، عنده بطاقه مزوج مع واحد عنده بطاقه الاقامه في الديار الفرنسيه ولكن ما عندوش 10 سنين، عنده 5 سنين او عنده عامين بوسيبل ويدخلك. ما غاديش يعطيوك في الاول 10 سنين، غادي يعطيوك بحالو، عنده عامين غيعطيك عامين، عنده 5 سنين غيعطيك عامين، باردون عنده 5 سنين غادي يعطيوك 5 سنين بحالو. دونك هذه هي النقطه. اخر نقطه نقدر نضيفها بالنسبه للجزائريين والتونسيين، عندهم خلاص 3 موا ديريكتومون ل 10 سنين، دونك ديريكتومون. بالنسبه لواحد النقطه اخيره باش ما ننساهاش، ما تنساوش الا 2، ما تنساوش الا 2 باش نطلب بطاقه ديال الاقامه ديال 10 سنوات بطبيعه الحال خصني الا 2. داكشي هذه كاينه في الاوراق يعني حتى نجي نتكلم على الاوراق ونتكلموا على الا 2. وديجا تكلمت على بطاقه ديال الاقامه ديال 10 سنوات للناس اللي غيدفعوا لها في الكونجون فرونسي ولا غروبمون فاميليال، تكلمت معكم وقلت لكم الا 2 راه مهمه جدا. دونك هادشي اللي عطا الله. اي سؤال خليوه في كومونتير، با دو بروبليم. ما تنساوش تابوناو في القناه كتشجيع لخوكم، والسلام عليكم الى الفيديو القادم.